الشبهة الأولى من شبه خوارج العصر وهو التكفير بالحاكمية، وهذه الشبهة لم ينفرد بها خوارج العصر، بل هي أول أمر كفر به الخوارج، كما في قصة التحكيم. زعموا أن علي بن أبي طالب ومعاوية بن سفيان حكموا الرجال، فناظرهم عبد الله بن عباس كما ثبت عند الإمام أحمد وأخرجه في الضياء المختارة وغيرهما في قصة ابن عباس لما ناظرهما، وبين أن هذا ليس من التحكيم المحرم، واستدل عليهم بقوله تعالى: فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إلى آخره. إلا أن الحاكمية وزعم تحكيم غير كتاب الله لا يزال مضطردا ومستمرا في الخوارج من الأولين إلى اليوم، إلا أن خوارج العصر حاولوا أن يزيدوا أشياء وأن يلبسوا بأمور يأتي بيانها.